هنا أكيد ضفت ملح ونومية بصرة. هاي شنو؟ هاي الحشوة مالت الباذنجان. هنا راح أحشي الباذنجان. هذا الشيخ محشي البصراوي. هنا حشيتهن وزرفت الباذنجانات بدون لا أحمسهن ولا أقليهن ولا شي. خليهن فوق الصلصة. شوف شلون. هسه راح أضيف لهن ماي شوية، مو شوية شوية، أنا غطيهن حتى يستون. هنا خليت الماي، أطبقهن وأخلي النار متوسطة. هنا نومية بصرة، أنا أحبها طعم النوم البصرة لأن فيها حموضة. بما أنه شيف محشي مال البصرة فأكيد نوم البصرة لازم.